ما تهديش بس، انا مش محتاج ولا اكون نور عشان اقول لكم معلومات عنها. هو ده احسن صح؟ هي دي اللمبه الجديده. اوه يا جماعه انتوا شايفين بتاعت السرعه في الحته دي، انتوا شايفين على اصبعي اهي بتاعت سرعه. والله ما لأ البطارية دي. ازيكم عاملين النهارده؟ انا هقول لكم معلومات عن تربيه الاستاكوزا. و يلا نبدا. اول معلومه ان الاستاكوزا ما بتاكلش بمخالبها الكبيره، لا في مخلب اللي هو زي دوت الصغير ده، ده بقى بياكل بيه. المعلومه اللي بعدها ان الاستاكوزا ممكن تاكل لحم بس، يعني اللحم يعني لسه جايه. تاكل اي لحم خلاص يعني. بتاكل اكل السمك اللي بيغرق، يعني اكل السمك اللي بيغرق ده بديهولها بتاكله. ف دي معلومة عن الاكل اللي بتاكله كمان. والمعلومة اللي بعدها ان الاستاكوزا يعني من في سرطان كده، يعني زي بيشوف الوان حلوة، يعني تحس انك عايز تربيه ملون وكده، لكن ما انصحكش انك تعمل كده، ان هو ممكن يعمل ده بقى من فصيلة. فالاستاكوزا دي بقى من فصيلة السرطان ده، لكن ضعيفة قدام الأحواض، متقدرش تعمل لهم كده. فده اتنين من الفصيلة دي منها. يعني الاستاكوزا غريبة في التزاوج بتاعها، تحس ان الذكر بيتعارك مع النتاية، لكن في الحقيقة دول بيتجوزوا مش بيتعاركوا خالص. الهيئة تساعد قرن الاستشعار بتاع الاستاكوزا ديت بيستخدم في ايه؟ قرن الاستشعار ده بيستخدم في رصد الاسماك اللي فوق، فالاستاكوزا بتستشعر السمك، يعني ممكن تستشعر من خلال حتى ما تشوف السمك، تعرف ان في سمكة مثلا قدامها ولا بعيدة ولا قريبة. هي ديت الماعز الاستاكوزا بتستخدمها في البحار. الماعز الاستاكوزا بتستخدمها هي ان هي بتستخبى تحت الرمل، بتستخبى تحت الرمل. اول ما السمكة بقى تيجي طبعا هي عندها فقدان استشعار اللي انا قلتلكوا عليه، فبترصدها وتطلع لها بقى من الرمل وتمسكها وتاكلها بعد كده. دي كائنات مفترسة. انتوا دلوقتي شايفين الاستاكوزا مستريحة، لكن اول ما اطفي النور يا بس تكونوا شايفين، بصوا اتعكننت، مش عارف انتوا شايفين، لكن هي بصراحة بقى اتعكننت. شايفين ده بس، مش عارف مش مستريحة. نرجع لها النور بقى. فالاستاكوزا يعني بتحب طبعا الريت، يعني بتحتاج من كده، دي بتحتاج من المناشر. فبس يا جدعان النهارده هو ده كان الفيديو. لو حابين اعمل فيديو العناية بالاستاكوزا بالتفصيل هبقول لكم، يعني بالتفصيل العناية بيها اكتبوا لي تحت في الكومنتات وانا هعمل لكم العناية بيها، يعني بالتفصيل كل المعلومات عنها. وبس كان معكم احمد يوسف، سلام عليكم.